خالد بن الوليد رجل من طراز فريد، ما عرف التاريخ جنديا أخلص منه لدينه، ولا سيفا أمضى من سيفه. صعد كل مرتفع وخاض الأهوال حتى نصب للإسلام على كل رابية راية. أسطورة يقف التاريخ أمامه مبهورا، فلم ترى عين ولم تسمع أذن. شهد هذا البطل معركة مؤتة وفتح مكة وحنين، وحارب أهل الردة، وغزا العراق، وشهد حروب الشام، وهدم العزة فلا عزة بعدها. قاتل الأعداء من كل الأجناس، وصارع الأبطال من كل لون، حتى لم يبقى في جسمه شبرا إلا وعليه طابع الشهداء وآثار الحروب. أسلم في السنة الثامنة للهجرة، ففي نفس السنة حدثت معركة مؤتة. كان عدد المسلمين 3000 وعدد الروم 200,000 مقاتل، وقد استشهد أمام المسلمين القادة الثلاثة: زيد بن حارثة، ثم جعفر بن أبي طالب، ثم عبد الله بن رواحة، خالد بن الوليد. فقد استطاع بتوفيق الله أن يخرج بكل من معه، وأن يسجل أسطورة الانسحاب الأزكى والأروع في التاريخ كله. أخذ يصول ويجول في جحافل الروم، يصنع فيهم الأعاجيب، حتى انتهى اليوم الأول من المعركة بصمود أسطوري للمسلمين لا يكاد يصدقه عقل. ذلك اليوم لقد اندقت في يدي يوم مؤتة 9 أسياف، فما صمد في يدي إلا صفيحة يمانية. فلما جاء الليل وتوقف القتال، قام خالد بحبك خطة عجيبة لم يسجل في التاريخ أعجب منها. فقد قام بتنظيم قواته القليلة، وغير مواقع كتاتيبه، فجعل من كان في المقدمة في المؤخرة، ومن كان في المؤخرة أتى به إلى المقدمة، ونقل من كان في الميمنة إلى الميسرة، ومن كان في الميسرة جعله في الميمنة. ثم جاء بكتيبة صغيرة من الفرسان وجعلها تتأخر قليلا، ثم بعد فترة يأتون على هيئة مدد حتى يضعف من عزيمة العدو. توفي خالد بن الوليد سنة 21 من الهجرة في مدينة حمص، وعمره إنذاك 58 عاما. رضي الله عن خالد بن الوليد، وجزاه عن المسلمين والإسلام خير الجزاء.